نماذج من سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الاستمتاع بالحياة العائلية والطبيعية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات في الإسلام، أسأل الله أن يبارك فينا جميعا ويتقبل منا صالح الأعمال. أخيتي الكرام، في خطبتنا اليوم نتطرق إلى عادات رسولنا الكريم مع أهله في التسلية والمرح في الهواء الطلق، والتي تعكس قيم التواصل الأسري والفرح في الدين الإسلامي. فلنستمع ونتعلم من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. السباق. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتسابق مع زوجاته، معززا قيمة التنافس الشريف والحركة في الحياة. المشي. كان يتجول مع أهله في الظلام، يتبادل الحديث ويستمتعون بجمال الخلق الله. المزاح اللطيف. كان يمزح ويسخر مع أهله، معبرا عن جو من السعادة والألفة. زيارة المواقع الطبيعية. كان يزور مواقع طبيعية كالجبال والحدائق، يتأملون في آيات الله في الطبيعة. الطعام في الهواء الطلق. كان يأكلون الطعام أحيانا في الهواء الطلق، يتبادلون الأحاديث ويتقاربون القلوب. اللعب مع الأطفال. كان يلعب بألعاب بسيطة مع الأطفال، معززا الترابط الأسري والفرح بوجودهم. الحكايات والقصص. كان يروي قصصا وحكايات، ينقل الحكمة والتعليم لأهله ومجتمعه. ركوب الخيل. كان يتسابق أحيانا بالخيل مع أهله، يستمتعون بمغامر وجمال الطبيعة. رياضة الرماية. كان يمارس الرماية مع أهله كرياضة، يعلمهم الاعتدال والتأديب في الحياة. مشاهدة الطبيعة. كان يتأمل في آيات الله في الكون، يرصد النجوم والحيوانات والنباتات، يعزز الشكر والتأمل في خلق الله. فلنحاكي هذه الأخلاق الرفيعة في حياتنا اليومية، ولنعمل على بنيان أسرة مسلمة مترابطة على مثل هذه القيم الإسلامية النبيلة. أسأل الله أن يجعلنا من الذين يتبعون سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في كل خطوة من خطواتنا، وأن يجمعنا به في جنات النعيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بارك الله في أهلكم ومالكم.